عمو عليه يا عمو عليه يلي علمنا الأخلاق. عمو عليه يا عمو. أصدقائنا وبنتكلم عن صغار الحيوانات. صغار الحيوانات مش شرط اللي موجودين معانا واللي احنا قلناهم دلوقتي، كمان في صغار للحيوانات مشهورة جدا زي الكلب. الكلب يا أصدقائي من الحاجات الجميلة اللي بنحبها. صغير الكلب، فكرت في يوم اسمه ايه؟ صغير الكلب اسمه جارو. برافو عليك. صغير الكلب اسمه جارو. وصغير الحمار، يا ترى صغير الحمار اسمه ايه؟ صغير الحمار ايوه اسمه، لا مش شتيمة والله، اسمه جحش. الجحش، ايوه كده، برافو عليك. يبقى صغير الحمار اسمه الجحش وصغير الكلب اسمه الجرو. واصدقائي صغار الحيوانات من الحاجات الجميله اللي بنحب نلعب معاها، لكن ما بنبقاش عارفين اسمها ايه. طب صغير الدب، حد فاكر صغير الدب اسمه ايه؟ الدب الجميل. واحد بيقول لي دبدوب، لا والله غلط، ده لما تحب تدلعه. صغير الدب اسمه ديسم، مش هيثم، لا ديسم، ايوه كده، برافو عليك. يبقى صغير الدب اسمه ديسم. برافو عليكم كل اصدقائي، بنتعلم من لغتنا اللغه العربيه الجميله. صغار الحيوانات، ومفيش لغه في العالم فيها الجمال اللي في اللغه بتاعتنا. صغار الحيوانات مع قناه نتكلم عن صغار الحيوانات عشان نتعلم لغتنا العربيه الجميله. مين بيحب اللغه العربيه؟ بنتعلم صغار الحيوانات، واخدنا مجموعه ولسه هنكمل مجموعه تانية، وبنعرف الزرافه الجميله اللي اصلا كلنا بنحبها ونشوفها وبتاكل. قلنا بتاكل ايه؟ اوراق الاشجار. صغير الزرافه اسمه خيلف. اسمه ايه؟ خيلف. اسمه ايه؟ خيلف. سقفوا لنفسيكوا جامد قوي. كمان لسه معانا القرد الجميل اللي بياكل الموز. اسم صغير القرد. صغير القرد يا اصدقائي بيسموهم من تفاصيل اللغه العربيه الجميله ان عمل للصغير الذكر وللصغيره الانثى. احنا هنعتبر واحد فيهم عشان ما نتلخبطش كتير دلوقتي. بالقشه. اسمه ايه؟ القشه. اسمه ايه؟ وبنتعلم كتير عن الحيوانات واصواتها وصغارها على قناه عمو علاء مع اطفال حضانه ايه؟ كالرز هاوس. اطفال ايه؟ جعل لكل كائن الصغير بتاعه عشان الحياه تستمر، صح ولا لا؟ صح. يعني الانسان الكبير، الرجل الكبير لما يبقى صغير اسمه ايه؟ اسمه انت اسمك ايه؟ طفل. برافو عليك، سقفه جامده قوي. كمان الحيوانات لها اسماء لصغارها. يعني لو جينا الاول واحد معانا اسمه الفيل. صغير الفيل اسمه ايه؟ حد عارف؟ فكر كده، اعمل كده. صغير الفيل هقول اسمه دغفل. اسمه ايه؟ لا مش سامع. اسمه ايه؟ دغفل. يبقى صغير الفيل يا اصدقائي اسمه دغفل. اسمه دغفل. تعالوا مع بعض ناخد حيوان تاني. ممكن نبص على الاسد. على الايه؟ الاسد ملك الغابه. صغير الاسد دي سهله قوي ومشهوره. صغير الاسد اسمه ايه؟ سقفه جامده جدا لادم. سقفه جامده قوي. شبل يا جماعه. صغير الاسد اسمه شبل. لسه معانا صغار الحيوانات وبنشوف مع بعض فين. تعالوا بصوا على ايه دي؟ غزاله. الايه؟ الغزاله. صغير الغزاله اسمه شادن او الرشا او الايه؟ او الرشا. برافو عليكم، سقفوا لنفسيكم سقفه جامده قوي.